شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن الفساد يكون غالبا من سوء الإدارة لا من قلة الموارد، وأنك حين نجوت بأهل مصر من القحط لم تأتي لهم بموارد جديدة، وإنما بعقلية إدارية جديدة للموارد القديمة. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن الدنيا حرب مستمرة بين الحق والباطل لا تهدأ إلى قيام الساعة. الجنود فقط هم الذين يتغيرون. صراعك مع زليخة هو صراع العفة والشهوة في كل عصر، وصراعك مع إخوتك هو صراع الحب والبغض والحسد في كل عصر. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن بعض الناس يكرهوننا لمزايانا وليس لعيوبنا، فقد كرهوك لأنك جميل وطيب ولا تشبههم، والناس لا يريدون من يذكرهم بنقصهم. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن الطعنة تأتي أحيانا من حيث لا نحتسب، وأنك حين سلمت من الذئب لم تسلم من إخوتك. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن المجرمين يلبسون أحيانا ثياب الناصحين، فقد قال إبليس لأبيك آدم: هل أدلك على شجرة الخلد؟ وقال إخوتك لأبيك يعقوب: إن له لناصحون وإن له لحافظون. شكرا يوسف. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن بعض الشر أهون من بعض، وأن الناس كما يتفاوتون في صلاحهم يتفاوتون في شرهم، وقد أنجاك بفضل ربك، وقد أنجاك أقل إخوتك شرا إذ قال: لا تقتلوا يوسف. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن أخطط وأدبر، وأنه لا يصل الناس إلى حاجاتهم إلا بالتخطيط والتدبير. القحط كان له خطة وتدبير، وإبقاء أخيك عندك كان له خطة وتدبير. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن المناصب تكليف لا تشريف، وما طلبت خزائن الأرض لتملكها وإنما لتوزعها، ولو علمت أقدر منك على هذا ما طلبتها. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن للحب رائحة لا يعرفها إلا المحبون، لذلك وجد أبوك ريحك قبل أن يصله قميصك. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن العدل بين الأبناء مطلب، وأن الآباء يغيرون صدور أولادهم على بعضهم دون أن يشعروا. وقد قدر الله أن يفضل أبوك يوسف على إخوته ليعلمنا أن نحذر حين نحب، ولذلك يجب أن يحرص الآباء على المعاملة بين أطفالهم وبين أبنائهم، ولا يخرجوا حب أحد عن آخر ويحولوه إلى سلوك يبقوها في قلوبهم. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت ألا أشكو بثي وحزني إلا إلى الله، فالناس إما محب وإما مبغض، والمحب سيحزن لأجلي والمبغض سيشمت بي، وكلاهما لا يملك من أمر حزني شيئا، فلماذا لا أشكو بثي إلى من بيده الأمر كله. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن أتجاهل لإبقاء ود، وأن أتصرف كأني لم أفهم لإبقاء علاقة، وقد أسررتها في نفسك وكنت قادرا على ألا تفعل، ولكن النبيل يتجاهل. وقد قالت العرب: سيد قومه المتغابي. شكرا سيدنا يوسف. من قصتك تعلمت أن النبيل يعفو عند المقدرة، وأن الصفح أدب، وأن المسامح لا يكسر من جاءه معتذرا، فرغم أنهم تآمروا لقتلك قلت: من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي من فرط النبل لن ينسب لهم السوء الذي صدر منهم. شكرا رب يوسف. شكرا يا ربي. فحقا كانت يوسف أحسن القصص، وما زلت أقرأ فيها منذ 30 عاما، وما زلت أكتشف كل يوم حكمة عظيمة، فما بالكم بالكتاب كله. الله.